اهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهات العاب الاطفال. بصوا النهارده جبت لكم معايا لعبه فظيعه، مش هتصدقوا معانا النهارده الحصاله الرهيبه اللي على شبه الخزنه. انتوا متخيلين؟ بصوا شكلها عامل ازاي. ايه ده، دي مش بس كده، دي كمان مصفحه عشان محدش من اخواتي يسرق اي حاجه. تعالوا بقى نفتحها ونتفرج عليها ونشوف نقدر ان احنا نلعب بيها ازاي ونحمي فلوسنا فيها ازاي من اخواتنا ولاد خالاتنا لو اي حد جاتنا البيت، عشان خاطر محدش ان هو يجي يعرف انه ياخد الفلوس بتاعتنا. الله، تعالوا بقى نجرب ان احنا نفتحها ونشوف هتتفتح ازاي. ايه ده، بصوا مكتوب عليها بقى ان في منها كمان لونين وفيها المفتاح بتاعها الخاص. طبعا هيكون انا بس اللي معايا نسخة المفتاح ده، في المفتاح فيه نسختين. اوكي هنفتح بقى الجزء ده كده. الله، دينا بقى فتحناها، لونها ازرق يجنن، في منها كمان اللون الاحمر والاسود. اوكي وفي بقى كمان معانا المفاتيح. ايه ده، ميني سيفتي فاليوز كود اوبن انستراكشنز تيرن ذا نمبر نوب، ولازم نكتب 12 كلوك. ايوه يعني نخليه على 12 عشان نقدر ان احنا نفتح الخزنه ونطلع بقى المفتاح اللي جوه، عشان هو مكتوب مين ان هو موجود جوه، وهنا مديني كود بتاعها عشان اول مره نفتحها. اوكي اهي، هندوس بقى كده نعمله زي ما هو كاتب بالظبط. اهو عرفنا ان احنا نفتحه. الله، دي خزنة جامدة جدا متقدمة قوي. اهو ادينا بقى ايه، بنشيل الجزء ده عشان خاطر ده خاص بالايه، ممكن نحط الرف اللي احنا عايزينه. ده خاص بالكوينز، ولو في عملات ورقية تنزل تحت. الله، وهنا بقى ده القفل بتاعه بالمفتاح، ونرجع بقى ان احنا نقفله تاني. اوكي اهو شفتوا. الله، دول بقى المفتاحين اللي معايا عشان اقدر اقفل الخزنه بتاعتي بالمفتاح. هو مطمنه كويس جدا على فلوسي وعايز احتفظ باي حاجه ثمينه عندي، مجوهرات، ذهب، اي حاجه اقدر ان انا احطهم جوه. اهي keep the product away from children، ده لازم الاطفال فوق سن 3 سنين. اهي دي بقى ظبطتها على زيرو، بحط بقى المفتاح كده. اوكي عشان اقدر ان انا اعمل لوك جديد بتاعي. اهو ادي اتفتح، يبقى انا كده عرفت اللوك بتاعي فين. اهو شفتوا بقى، عايزين ان احنا نفتحها، عايزين احنا نظبط بس الكود بتاعها. بندخل القفل كده وبنقفل عليه. اهو كده بقى مش عارفه ان انا افتحها خالص. واو، شفتوا بقى قدرت ان انا افتحها ازاي. ونقفل بقى الجزء ده كده. ممكن عايزه بقى احتفظ بالساعه بتاعتي وخايفه عليها، ممكن احطها جوه كمان. اهو عملنا اللوك، هو ده ان احنا نفتح الخزنه ونحطها كده جوه ونقفل بقى عليها. عايزه احط كل حاجه عندي غاليه او خايفه عليها بحطها جوه في الخزنه، وصحابي عمرهم ما يعرفوا ان هم يفتحوها هم واصحابي. اوه شفتوا، لازم اعمل الاثنين مع بعض زي ما وريتكم كده بالظبط. اقدر بقى ان ناخد الساعه تاني من جوه. الله، شفت شكلها جامد ازاي. واو، لا شكلها تحفه. قدرنا بقى ان احنا نفتحها وبنلعب بيها. انا الصراحه عجبتني جدا جدا الخزنه الفظيعه دي. قولوا لي بقى اصحابي في الكومنتات رايكم فيها، عشان لو عجبتكم اجيب لكم خزانات تانية كتير. بليز ما تنسوش انتوا تعملوا ايه، لايك وسبسكرايب عشان يجيلكم كل جديد من فيديوهات العاب الاطفال. توحشوني يا اصحابي، باي باي.